اوقات بتحس انك مش حقيقي وان الدنيا حواليك مش حقيقية. تخيل انك تكون قاعد في بيتك وعارف البيت ده كويس، وعارف الناس اللي حواليك، عارف اسمك وعارف انت فين، وعارف ان كل حاجة حواليك حقيقية، لكن فجأة تحس انك مش انت. تبص لايدك وتحس انها غريبة، تسمع صوتك وتحس كأنك سامعه من بعيد، تبص في المراية وممكن تحس ان الشخص اللي قدامك هو انت بس مش حاسس انه انت فعلا. او تبص حواليك وتشوف نفس الشارع، نفس البيت، نفس الناس، لكن تحس ان الدنيا كلها غريبة وكأنك في حلم، كأنك بتتفرج على فيلم كان في حاجز شفاف بينك وبين العالم. والاصعب من الاحساس نفسه انك ممكن تبدأ تسأل نفسك، هو انا ايه اللي بيحصل لي؟ يا ترى انا بدأت افقد عقلي؟ طب هل انا ممكن افضل كده؟ هو انا ممكن انفصل عن الواقع؟ لو انت مريت باحساس زي ده قبل كده فالحلقة دي مهمة جدا ليك، لان اللي انت بتحسه ليه تفسير نفسي معروف، ومش بالضرورة يكون معناه انك بتفقد عقلك. النهاردة هنتكلم عن اضطراب غريب شوية، ومشكلة الاضطراب ده انه احيانا الشخص ما بيعرفش يوصف احساسه بالظبط بيه، ولكن اللي هشرحه لك النهاردة هيوصف لك كل اللي انت معرفتش توصفه لما جات لك الحالة دي. هنتكلم النهاردة عن اضطراب الآنية او تبدد الشخصية والاغتراب عن الواقع. بس قبل ما احكي لك الحكايه دي ما تنساش تتاكد انك عامل لي فولو وسبسكرايب علشان يوصل لك دايما حلقاتي ونستفيد مع بعض. يلا بينا نبتدي الحكايه. اولا، يعني ايه اضطراب الآنية؟ خلينا نبسطها. اضطراب الآنية مرتبط بمجموعة من التجارب الانفصالية، واشهر صورتين ليه هما تبدد الشخصية والاغتراب عن الواقع. طب يعني ايه الكلام ده؟ تبدد الشخصية معناه انك تحس انك منفصل عن نفسك، عن جسمك، عن مشاعرك، عن افكارك، او حتى عن تصرفاتك. ممكن تقول حاسس اني بتفرج على نفسي، انا حاسس ان جسمي مش جسمي، حاسس اني بعمل الحاجة بشكل تلقائي، انا عارف ان دي ايدي بس مش حاسس انها ايدي. اما الاغتراب عن الواقع فده بيكون متعلق بالعالم الخارجي، تحس ان المكان اللي حواليك مش حقيقي، ان الناس شكلها غريب، وان الاصوات بعيدة، وان الالوان مختلفة، ان الدنيا شكلها مسطح او ضبابي، او انك حاسس انك داخل حلم. والغريب هنا ان الشخص غالبا بيكون عارف ان الاحساس ده احساس مش حقيقة. يعني ممكن تلاقيه بيقول انا عارف ان الدنيا حقيقية بس مش حاسس انها حقيقية، ودي نقطة مهمة جدا. طب ايه الفرق بين ده وبين ان الشخص يكون فقد الواقع؟ ودي من اهم النقاط في الموضوع كله. الشخص اللي عنده تبدد شخصية او اغتراب عن الواقع ممكن يقول انا حاسس ان الدنيا مش حقيقية، لكن في نفس الوقت هو قادر يقول انا عارف انها حقيقية بس احساسي بيقول غير كده. وده مختلف عن بعض حالات الذهان اللي ممكن يحصل فيها اعتقاد ثابت ومقتنع بيه الشخص رغم وجود أدلة قوية عكسه. يعني هنا عندنا فرق بين الإحساس بالغرابة والاعتقاد إن الغرابة حقيقية فعلا. وعلشان كده مجرد إنك تحس إن العالم غريب أو نفسك غريبة مش معناه تلقائيا إنك مصاب بالذهان. طيب ليه ده بيحصل؟ السؤال ده مهم جدا، لأن أوقات كتير الشخص بيبدأ يدور على الإجابة، هو أنا عملت إيه علشان يحصل لي كده؟ والحقيقة ان الاسباب والعوامل ممكن تكون متعددة، منها القلق الشديد، نوبات الهلع، الضغط النفسي المستمر، التجارب الصادمة، الاجهاد الشديد، وقلة النوم، واحيانا استخدام بعض المواد او المخدرات ممكن يؤدي الى ظهور اعراض مشابهة او يزيدها. وبعض الحالات ممكن تظهر التجربة في سياقات نفسية مختلفة، يعني مش لازم سبب واحد يكون عند كل الناس. تخيل معايا الشخص اللي داخل في نوبة هلع، قلبه سريع، نفسه سريع، حاسس انه هيموت، حاسس انه هيفقد السيطرة، جسمه دايما في حالة انذار قصوى. ولو الخوف والقلق وصلوا لمستوى شديد جدا ممكن يحصل نوع من الانفصال عن التجربة نفسها. الشخص يبدأ يحس انه بعيد عن نفسه او بعيد عن المكان، وكأن عقله بيحاول يتعامل مع كمية ضخمة من التوتر. لكن المشكلة ان الاحساس نفسه بيخوف الشخص، فيبدأ يقول هو انا ايه اللي بيحصل لي؟ انا مش طبيعي، هو انا هفضل كده؟ هو انا اتجننت؟ والخوف يبتدي يزيد، والقلق يزيد، والاعراض تزيد، فتدخل في دايرة احساس غريب، خوف، مراقبة الإحساس، قلق أكبر، إحساس أقوى. ودي دايرة مهمة جدا نفهمها. وهنا في غلطة بيعملها ناس كتير جدا، إنهم يبدأوا يراقبوا نفسهم طول الوقت. أنا حاسس بنفسي، أنا حاسس بإيدي، الدنيا شكلها طبيعي، أنا حاسس إن صوتي طبيعي، أنا لسه أنا، هو أنا رجعت طبيعي؟ وكل ما هتسأل نفسك الأسئلة دي أكتر تبدأ تركز أكتر على الإحساس، وكل ما تركز عليه هتلاحظه أكتر، وكل ما تلاحظه أكتر تخاف منه أكتر. وده ممكن يحافظ على المشكلة بدل ما يساعدك تخرج منها. طب هل الشخص ممكن يفضل كده طول حياته؟ السؤال ده غالبا بيكون من أكتر الأسئلة اللي بتخوفنا، والإجابة لا، مش لازم. التجربة ممكن تكون مؤقتة
مؤقتة عند بعض الناس وممكن تكون متكررة أو مستمرة عند آخرين. والأهم إن وجود الأعراض دي لا يعني تلقائيا إن الحالة هتستمر للأبد، لكن لو الأعراض مستمرة شديدة أو بتأثر على حياتك فالأفضل إنك تقيم عند متخصص في الصحة النفسية، لأن المهم مش بس إننا نسمي الإحساس، المهم إننا نفهم إيه اللي وراه. هل في قلق شديد؟ هل في نوبات هلع؟ هل في صدمة؟ هل في اكتئاب؟ هل في استخدام لمادة معينة اتسببت في وجود الحالة؟ هل في سبب طبي محتاج تقييم؟ ولا في اضطراب نفسي آخر مرتبط بالأعراض؟ طب إيه الفرق بين اضطراب الأنية ونوبات الهلع؟ الاتنين ممكن يرتبطوا ببعض. نوبة الهلع عادة بتكون نوبة مفاجئة وبتيجي من الخوف أو الانزعاج الشديد، ومعاها أعراض جسدية ونفسية زي خفقان القلب، ضيق النفس، الدوخة، التعرق، الرعشة، الإحساس بفقدان السيطرة، والخوف من الموت أو الإصابة بمشكلة خطيرة. وأثناء نوبة الهلع ممكن يظهر تبدد الشخصية أو الاغتراب عن الواقع، لكن ده مش معناه إن كل شخص عنده اضطراب آنية لازم يكون عنده اضطراب هلع. طيب السؤال المهم، هل اضطراب الآنية معناه إن الشخص ضعيف؟ طبعا لا، ودي نقطة أحب أوضحها جدا. الأعراض النفسية مش دليل على ضعف الشخصية. العقل والجسم ممكن يدخلوا في حالات من الاستجابة الشديدة للضغط والقلق، والشخص ممكن يكون ناجح جدا في شغله، قوي جدا في حياته، ومسؤول عن أسرته، وبيواجه مشاكل كبيرة، ومع ذلك يمر بتجربة نفسية صعبة. فما تربطش الأعراض النفسية بقوة الشخصية أو ضعفها. طب ليه الإحساس بيكون مرعب بالشكل ده؟ لأن إحساسنا بنفسنا وبالعالم حوالينا من الحاجات اللي بنعتبرها مسلمات، لأنك طول عمرك متعود إنك أنا وإن العالم هو العالم، وفجأة الإحساس ده بيتغير، فطبيعي جدا إنك تخاف. لكن هنا لازم نفصل بين الإحساس والخطر. ممكن يكون الإحساس مرعب جدا من غير ما يكون معناه إنك في خطر أو إنك بتفقد عقلك، وده مش معناه إننا نتجاهل الأعراض، لكن معناه إننا نفهمها بدل ما نفسرها بأكتر من تفسير مخيف. طب هل الشخص ممكن يحس إنه مش بيحس بمشاعره؟ الإجابة أيوة. بعض الناس بيوصفوا الموضوع كأنهم بقوا مطفيين، مش فرحانين زي الأول، مش زعلانين زي الأول، مش متفاعلين مع الأحداث بنفس الدرجة. وتلاقيه بيقول أنا عارف إن المفروض أفرح بس مش حاسس، أنا عارف إن الشخص ده غالي عليا بس مش حاسس بنفس المشاعر. وده ممكن يكون جزء من التجربة عند بعض الأشخاص، وعلشان كده الشخص أحيانا يخاف يقول أنا اتغيرت، أنا ما بقيتش أحب الناس، أنا بقيت شخص تاني. لكن أحيانا المشكلة مش في اختفاء المشاعر نفسها، قد تكون في الإحساس بالانفصال عنها. طيب والعلاج؟ العلاج بيتحدد حسب السبب والأعراض وشدتها، والخطوة الأولى المهمة هي التقييم الصحيح. يعني لو انت عندك أعراض مستمرة ما تروحش تشخص نفسك من فيديو على الإنترنت زي حتى اللي انت بتشوفه دلوقتي ده، وما تقولش بعدها أنا عندي اضطراب الأنية أو أنا عندي ذهان أو أنا خلاص هفقد عقلي لمجرد انك قريت أو سمعت أعراض شبه اللي عندك، لأن أعراض كتير في الصحة النفسية بتتشابه بين حالات نفسية مختلفة، والتقييم المهني بيساعد في تحديد السبب والحالة المناسبة. وفي العلاج النفسي ممكن يتم التعامل مع القلق والأفكار والمخاوف المرتبطة بالأعراض، ومساعدة الشخص على تقليل دائرة المراقبة والخوف. وفي بعض الحالات الطبيب النفسي ممكن يستخدم أدوية لعلاج الاضطراب الأساسي المصاحب لو كانت مناسبة، لكن مفيش دواء واحد سحري لكل شخص عنده أعراض تبدد الشخصية أو الاغتراب عن الواقع. ولو إني أنا شخصيا ضد أي أدوية اللي بتتكتب للحالات النفسية، لأني عن تجربة شخصية وفي ناس كتير أعرفها محدش حياته اتظبطت بعد الأدوية، وأنا شخصيا عانيت فترة طويلة على ما تخلصت من أعراضها نهائيا. ولكن برضو مش بقولك ترفض الموضوع تماما، لأنه يمكن بعض الحالات بتحتاج للأدوية، فده مجرد رأي شخصي. أنا شايف إن كل شيء ممكن نعالجه بالجلسات مع المختصين، بس المهم ان الشخص نفسه يكون عنده استعداد للعلاج. طيب ايه اللي ممكن تعمله لو الاحساس جالك؟ ودي التجربة اللي نجحت معايا جدا وبدون ادوية، لانه بالمناسبة انا شخصيا عانيت لفترة من الحالة دي، وبالمناسبة برضو هي جات لي بسبب الادوية اللي خدتها مضادات الاكتئاب، وانا خدتها تحت اشراف طبيب. ولما جيت بطلت الادوية دي بدأت تظهر عندي حالة اضطراب الانية. طيب نعمل ايه؟ اول حاجة ما تدخلش في معركة مع الاحساس. بدل ما تقول لازم الاحساس يختفي دلوقتي، جرب تقول انا حاسس باحساس غريب لكنه احساس وهيعدي. قلل مراقبة نفسك، ما تفضلش كل دقيقة تختبر نفسك وتشوف انا رجعت طبيعي، انا حاسس، الدنيا حقيقية، لان الاختبار المستمر ممكن يخليك اكتر تركيز على الاعراض. تالت حاجة، ارجع لحياتك ويومك الطبيعي قدر الامكان. كل ما حياتك هتتمحور حوالين مراقبة الاعراض هتاخد مساحة اكبر. رابع حاجة، اهتم بالنوم والراحة وتقليل مصادر الضغط. يعني انا عارف ان كلنا عندنا مشاغل ومسؤوليات، واحيانا الحياة مش بتدينا فرصة حتى ان احنا نفصل، بس هقولك حاجة، افصل وحاول على قد ما تقدر تختار حتى لو ساعة في اليوم تفصل فيها تماما.
تماما. ولو حسيت في وقت انك مش عايز تعمل حاجة وعايز تهرب، ما تعملش. مش عايز تروح الشغل، ما تروحش. عايز تهرب من مسؤولية، انا بقولك اهرب. حتى لو حاسس ان الدنيا هتخرب، مش مهم. المهم صحتك ونفسيتك. انا مش بقولك انك تعمل ده دايما، بس لو بدأت تحس ان الحالة بتزيد لازم تعمل كده، لانك كل ما هتضغط كل ما هتزيد عليك اكتر، لان مخك بيقولك انا خلاص محتاج افصل. فهتفصل انت يا اما انا هفصلك بالعافية. افصل انت احسن لك. في بداية ما حصل لي الموضوع ده، فصدقني العلاج الوحيد اللي نفع معايا جدا واللي ريحني لما قعدت فترة كده وقلت لنفسي انا خلاص مش هعمل اكتر من اللي اقدر عليه. وبقيت احيانا احس اني مش هقدر اشتغل، اقول خلاص مش رايح الشغل وهقعد طول اليوم مش هعمل اي حاجه، وما بقيتش اضغط على نفسي زي ما كنت بعمل زمان، لان هو ده احيانا اللي بيسبب اضطراب الانيه. انا مش هقولك ان الموضوع ما اثرش عليا ماديا، لا طبعا اثر، بس ربنا برضه زي ما بيبعت لك الابتلاء بيبعت لك معاه الفرج وبيهيئ لك الظروف اللي تناسبك في اللي انت فيه. واستمريت كده اقاوم واحاول واسايس الموضوع واحاول ما اضغطش على نفسيتي على قد ما اقدر، لحد الحمد لله دلوقتي بقالي 3 سنين تقريبا ما جاتليش الا كام مره نتيجه شويه ضغوط، وده طبيعي، هي دي الحياه. بس الحمد لله دلوقتي انا بقيت فاهمها جدا ومش بقاومها، علشان كده لما بقت تيجي دقايق قليله، عكس الاول كانت احيانا بتيجي لمده ساعه او اكتر وبتتكرر ايام كتير. وحاجه كمان، لو لاحظت ان الاعراض مرتبطه بماده او مخدر او دواء معين، لازم تتكلم مع مختص بدل ما تتعامل مع الموضوع بنفسك. خامس حاجه، حاول في الوقت اللي تجيلك فيه الحاله ما تتكلمش مع ناس ولا تخرج. حاول تقعد في الوقت ده لوحدك وحاول تفصل دماغك عن اي تفكير. اعمل حاجه بتحس انها بتفصلك تماما. انا مثلا ممكن اشغل فيلم او اتفرج على حاجات دينيه او تاريخيه بحبها. واهم حاجه، لو انت بتعيش التجربه دي ما تحاولش ابدا تخوف نفسك اكتر من لازم. ممكن عقلك تلاقيه بيقول لك انا هفضل كده، انا خلاص اتغيرت، انا هفقد عقلي، انا مش انا. لكن وجود الفكره دي مش دليل انها حقيقه. انت بس ممكن تكون بتمر بتجربه نفسيه شديده، لكن ده لا يعني ان هويتك اختفت، ولا يعني تلقائيا انك بتفقد عقلك، ولا يعني انك هتفضل بالشكل ده للابد. وفي النهايه اضطراب الانيه من الحالات اللي بتخلي الانسان يشك في اكتر حاجه كان واثق منها. ممكن يخليك تبص لنفسك وتحس انك غريب عنها، تبص للعالم وتحس انه بعيد، وتبدأ تخاف من كل إحساس جديد. لكن فهم اللي بيحصل هو أول خطوة، بدل ما تسيب الخوف يفسر لك التجربة. ولو الإحساس عابر مش معناه تلقائيا إنك عندك اضطراب، ولو متكرر أو مستمر أو مؤثر على حياتك، هنا أنت محتاج تقييم من متخصص. وما تنساش مش كل إحساس غريب معناه إنك بتفقد عقلك، وأحيانا أكتر حاجة بيحتاجها عقلك مش إنك تحاربه لكن إنك تفهمه. وأنا إسلام أنور، ولو حابب نفهم نفسنا أكتر ونفهم ليه عقلنا بيعمل أحيانا حاجات احنا نفسنا مش فاهمينها، ما تنساش تعمل اشتراك في القناة وتفعل الجرس علشان توصل لك دايما الحلقات. واشوفك في الحلقة الجاية ان شاء الله. وحياة سوية مع اسلام انور، والسلام عليكم.